السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة من بوكيمون الزرع والصيف، الفصل رقم 2، كورونيش، أرض الثلج كورونيش. كما تعرفوا بس كان تبعتوا الحلقات السابقة تشوفوا انه كملنا القصة الحقيقية، قصة متاع كورونيش. الحلقة اللي فاتت خذينا 3 بوكيمونات، كيما نقولوا احنا بوكيمونات الكلبية، خاطرهم كيما في شكل البوكيمونات الكلبية هما. ومعاهم كرديو. باهي توكا عندنا حاجتين مازالونا. باهي اول حاجة يلزمنا نكروزما باش نجمو نحلو ال quête هذيا، note légende هذه اللي مازالت ما حليناهاش، اللي هي ما نعرفوش وقتاش نتحصلوا على نكروزما، كيف ثاني وقتها نتحصلوا عليه اللي هو هوني في ال Grand Antre Dynamax. باهي ثاني حاجة عندنا رحلة أخرى، كانت تذكروا جاتنا مكالمة مع طارق، قلت نمشي ونسكور ثم combat. déjà هاكا تشوفوا حتى في ال drapeau موجود هوني. donc الحلقة نتاع اليوم باش نمشيو ونسكور، باش نعملو du combat، نشوفو شنو هو ال combat الجدد. كالعادة ما تنساوش زورونا على موقع تونيزيا شير، زورونا على قناة يوتيوب وعلى page الفيسبوك. أول حاجة عندنا منتهى سكور. الفريق متاعنا متاع ال combat عندنا زغوت، علاش ما نحاولوش نعملو combat متاع البوكيمونات هذوما خذيناهم جدد. خلينا نمشيو كالعادة ونعملو الفريق متاعنا. شنو عنده سلاح؟ normalement فريقنا هذا كل مش نفرقهم، ونسيت يعني ما فرقتهمش. اهو فريق باهي. donc psy poison combat او Gigamax باهي. Psy plante combat ال psy عندنا منه برشا، ténèbres و plante électrique. تم فريق متوازن، نقصنا كان l'acier. وين يكون الفريق متاعي؟ عندي فريق كنت محضره. وي. OK هذا combat au spectre, combat poisson, poison ou psy au spectre, ténèbres plante électrique. باهي نخليو l'équipe هذا مش مشكل. ما عندي حتى واحد Gigamax. يضري هذوما Gigamax، نستعمل واحد منهم. هذا نستعملوه. بخلي الفريق هذاك قوي، ما نضيعوش برشا وقت. اول واحد زيرا، وهذا كيفاش نعملو ال Gigamax. نبدأ على بركة الله. على مدة ويسكار. Stade Score, siège de la Ligue. Tarek. Ah, tu vois là, Ziad. Merci d'être venu. Je t'ai parlé au téléphone. Ok, je t'expliquerai sur le terrain de combat. Tu es pris vers le... Ok. كلهم هذوما فايزة حتى هذه جت صفغاء اللي متاع DLC رقم 1 متاع جزيرة الذراع. OK c'est génial. Bonjour à tous. Bonjour à tous et merci d'avoir patienté. Tout d'abord, je veux vous remercier d'avoir été si nombreux à répondre à mon appel. نشكركم انكم الأغلبية كلكم الأكثرية جاوبتوا على الفيلم تاعي. عنده فكرة يحب يبارتاجيها معنا. باش نعمل normal منافسة à deux، يعني معاك OK. L'ouverture du tournoi des stars de galère. نجوم galère. Le tournoi des stars de galère. هما زوز des équipes à deux dresseurs، كل équipe عنده زوز مدربين. Allez proposer à quelqu'un de rejoindre votre équipe pour le tournoi. تختار شكون؟ Je connais par équipe avec toi, روزماري. نحب نقد معاها ولا باهي. donc عندك روزماري، عندك partenaire، هذا ما نحبوش انا بطبيعتي. ترافيس فايزة زادة. Je fais déjà équipe avec. Ok, je laisse. بس ما فما كونش نبي. فكرين النبي يعني نخمم روزماري. هنشوف هذه. Vous faites équipe avec Rosemary. Ok. باهي زياد روزماري بيرسيدونا déjà باش ننافسو ال plante والماء. باهي فما شاز وفايزة، سالي ونبيل. الجهة الأخرى سوفورا وترافيس، ديليان وكابو. déjà ديليان نتاع الوحدة، كابو يظهر اي كابو نتاع ال dragon، لا كابو لا مش تاع ال dragon، نتاع النار. وبيترسون وغوي. وفما هذوما زوز منعرفوش شكونهم، علاش حاطينهم deux points d'exclamation. هذا الطابلو هذا نحب نشوف ثماش حاجة يعني. OK نبدأ على بركة الله. حقنا حطينا Zeraora shiny، مش Zeraora هذا. Zeraora هذا علاش حطوه؟ خاطر عنده fauchage باش يشد البوكيمونات. زياد روزماري contre بيرسي et دونا. مش مشكل، contre الماء يساعدها électrique. C'est bien notre tomber sur l'équipe du maître de notre premier combat. Nous ne risquons pas d'arriver de courage du début. Ok. حسب الموسيقى هذه كانت تذكروها تقريبا عنا عام لعبنا بوكيمون السيف على القناة نتاعنا. Super efficace. Bien. Lance attaque. Bien sûr, sa défense. Lance relax, lance. ها هنشوفوا. هذه أول حاجة. ال vitesse نتاعنا ça va pas. دقيقة. لازم نقوي ال vitesse نتاعي. عشان نضرب انا ذوق. نلعب على واحد بركة مش نتجه. اوكي voilà. اوكي القطعة ما تطيرش donc ديما تسبقني القطعة ما تطيرش. اوكي هما مازالوا عندهم جوج بوكيمونات. هما OK. level 6. باش تعمل جيجا ماكس. بوكيمون آخر ما دارو زوج بوكيمونات. احنا normalement من جيجا ماكس. واي توليش حتى جيجا ماكس. ما يتذكروا حتى مش عامل جيجا ماكس نتاعو. بوم ضغطي. الجينامكس. لحظة بس نشوف لكم باكوك. نقضي عليه. حبيت نعمل جيجا ماكس تقريبا ال tour مش عندي يعني. صالي ونبيل خسروا، donc عاد شاز وفايزة نقدم معاهم، وعندك ديدين وكابو مع بيترسون وغل. طارق مش يلعب. طارق لا، طارق ما يلعبش. Combat roche. Oh, mort tout court. هذاك يعني كل ما نبدل الفريق، كل ما نبدل الواحد ينقص من l'équipe. Ok. Faire un trop, c'est... Je quoi? Nocif. La défense de Rogers et la défense de Rogers. Goliath. Dynamax. OK. نكمل على حالك ما تنساش. OK. OK merci. الفريق طلب بوش. مع بيترسون وروي، مع لبسي لا ترافيس لبسي بيترسون عشنا شنو، روي هو دراغون. بيترسون عشنو. بيترسون خو روزماري déjà متاع ال poison، خو روزماري. نبدلو l'équipe. نحطو هذا فوق هكا. Puissance force faire puissance défense spéciale non pour beaucoup augmenter la vitesse. Ok. باش تنافس خوها روزماري. زير إما سعاد أختي. يغني تنابر donc الظلام مش poison مش السما، كمان السما. هات باش نقوي ال vitesse نتاعنا. اوف. ايش هي الاغراض؟ بين dragon يلزم بوكيمون fée بوكيمون جني. Impossible fée ما عنديش حتى سلاح fée ما عنديش. نستعملو Gigamax، نعملو Gigamax هذا باش نجمو. Dragon يلزم يا اما dragon يا اما سلاح fée جني. هما Gigamax مش Dynamax، Gigamax تاع شيفور. نبقاو في ال vitesse تاع l'équipe كامل. هو ماسكه. تخلصوا منه. يعطيك الصحة، أنا اخترت هذا حاجة باهية. حتمشي عذبنا. صار هما مش يعملوا Gigamax. واحد منهم مش يعمل Gigamax، الاخر عنده واحد هاك قاعد له زوز. Augmente attaque. اوكي Normalement انا مع الجيجا ماكس، هذه البطولة الثالثة الجيجا ماكس. اكسار. شنو نلقى عندي سلاح، عندي فوز نجم. اوكي سوبر سوبر. هذه قداش؟ 75، هذه 120. غشني داخل عمل جيجا ماكس. في بالي بيترسون باش يعمل جيجا ماكس. كان ركزت على هذا. اوكي ارتحنا منه. اوكي انتهى كل شيء. Voici le résultat de la finale. أنا روزماري عملنا équipe طيارة. كان نجم نلعبوها ديما هذه كيما لعبنا قبل، كل ما تلعب تربح تاخذ حاجات من عند رجل الكرة اللي تشوفوه برا. لازم تختار شكون تحب تلعب معاها كل مرة. Ouais, باراك. Générique آخر، générique آخر ولا générique آخر. Donc ماهيش النهاية نتاع ال DLC، خاطر النهاية نتاع ال DLC مازالت لنا ال note نتاع الثاني، note في jaune، باش نكملو ال note في jaune قبل ما نكملو ال Pokédex. يعني ان شاء الله الحلقة الجاية باش نحاول نكملو ال note نتاع les jaunes. مش كيفاش انه نقص ما نخرجو وقتاش ناخذوه، يعني الحكاية كيما نقولو احنا يعني بالزهر طلع برشا برشا نتاع تشد البوكيمون légendaire تخطفك تلقى Necrozma. En tout cas نلعب وحدي، كي نلقى Necrozma ناخذو ونخليوه باش نقدو بيه ال note deux، ال note jaune، وبعد نعملو Pokédex، نعملو حلقات، نعملو حلقة ولا حلقتين على ال Pokédex. Normalement ما عادش برشا فيه ال DLC، DLC 2 Corone Neige، normalement maximum 3 حلقات اخرين max كان مازال معانا. Bien sûr مانيش نصيبو بوكيمون، نصيب بوكيمون ذرا، ثم les compétitions internationales، ثم les raids كالعادة باش نعملو كيما عملنا مع بوكيمون الصيف وكيما عملنا مع جزيرة الذراع، إن شاء الله حتى مع ال Corone Neige إن شاء الله. نقول باش نغيبو فترة مع ثم حلقات يوميا، مش تلقى حلقة في الأسبوع ولا حلقة في الأسبوعين ولا حتى حلقة في الشهر. إن شاء الله نقدو live، نوصلو نعملو live إن شاء الله. ما تنساوش بتزورونا على الموقع تونسيشيرو.جا، بتزورونا على القناة في يوتيوب وعلى ال page الفيسبوك. من اللغات الكل، الإسبانية، الإيطالية، الألمانية، الكورية، الإنجليزية، الفرنسية، إلا اللغة العربية. فهمتش علاش لحد الآن ما يخصوش نتندو تخصص اللغة العربية، تدخل اللغة العربية وتدعم اللغة العربية في الألعاب نتاعها، على الأقل ألعاب كيما هكا، كيما Animal Crossing، كيما Zelda، كيما بوكيمون، على الأقل تعمل فيهم اللغة العربية على الأقل. Merci à tous. حلوة الفازة. مانيش ننزل حتى bouton على ال manette، نحب نشوفو وين توصل، تقعد برشا فا ولا لا. اي كيما تنزلش على ال bouton تقعد فا، تنزل على ال bouton تتعدى وترجع كيما صار في générique نتاع كي كملنا القصة الرئيسية نتاع Corone Neige. Félicitations. Uniforme de compétition. Ouf, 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 ouf. 1000 مليون. OK، لازم نشاركوا كما قلت لكم عدد غير محدود. Trois Luxe Ball. ماشي يعمل Luxe Ball، لحظة بركة. Une Pokéball pratique qui permet de gagner rapidement l'amitié d'un Pokémon sauvage attrapé. Ok. كما قلت لكم normalement البوكيمون اللي ربحوا في l'équipe نتاعي زاد لهم badge جديد. لحظة بركة. لا ما تزيدش. اوكي يا الباج تزاد هذاك علاش؟ لا ما تزادش ما تزادش. Revoir maître de galère. سيلفوريكا ما خدمش. يضر بك خاطر هو KO في ال combat. اي خاطر هو KO، خاطر كلهم ما خداو، كلشي هو ما خداش، خاطر هو كان KO. باهي تويكا نمشيو الكارت ونرجعو. déjà presque تو كملنا، يعني ما عادش عندنا ضرب، قلنا نمشي بقعة معينة وقد معينة. تو باش نوليو احنا حرين، لكن كما قلت لكم انا قبل ما نكملو ال Pokédex لازم نكملو ال légende، notre légende. Normalement نحاول في الحلقة الجاية نكملو ال notre légende. باهي توا كنخليكم حقوق من اللقاء. زورونا على الموقع تنشر.جا، زورونا على قناة يوتيوب وعلى ال page فيسبوك. الحلقة دي تسجلت نهار 1 نوفمبر، ما نعرفش وقتاش تتعرض، يا اما 5 يا اما 6 يا اما 7، حتى نعرضوها على اليوتيوب حتى نهار 10 نوفمبر max. زورونا على الموقع تنشر.جا، زورونا على قناة يوتيوب وعلى ال page فيسبوك. إلى اللقاء إن شاء الله.